السلام عليكم الزينات، السلام عليكم الطيبات، واش راكم خياتي؟ ان شاء الله تكونوا مهنيين، تكونوا بالف صحة نتوما تفرجوا في هذا الفيديو، امين يا رب العالمين. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا كي العادة والعويد، صلاة وسلام على خير الانام. البنات واش حنديرو؟ حنديرو الدجاج. عندي هنايا الدجاج عليك كيما تحبوا على حسب افراد العائلة تاعكم. نبداو direct في الوصفة تاعنا البنات باش ما نطولوش. نضربو شوية بالمهراس باش نبلاطيه وين يكون خشين. تحبوا الدجاج haché، حول الدجاج haché، تحبوا هكا les steaks تاع الدجاج ولا تحبوا تاع ال dinde. نراسيه برك وين خشين شوية هكذا، نتبلو، ندير له الملح وشوية فلفل الكحل. نكملوا الفيديو مع خياتي مع بعض. نديرو له الملح ونديرو له فلفل الكحل. البنات عندي بطاطا قطعتها des petits morceaux ودرتها تغلي لي في الماء والملح. نزيد ندير له فلفل الكحل. من جهة واحدة اخرى نحكمو طاس كيما هذا البنات، ندير فيه شوية مايونيز، بسم الله، هكذا. هذه باش نحشو بها الدجاج تاعنا. نزيدوها البنات ال fromage râpé. المايونيز تاعي البنات نضيف لها 150 جبن مرحي، ونزيد نقطع لها شوية تاع المعدنوس، نخلطها ومن بعد نكملو مع خياتي الفيديو تاعنا. بعد ما خلطتو البنات نزيد له المعدنوس، نزيد نخلطو ونروحو مع بعض نيطاليو الماكلة تاعنا. نجيبو كمية من الخليط تاعنا نطلعوها هنا في الدجاج باش نروليه هكذا، نزيد الجهة هذه الثالث هكذا، بسم الله. هاكي اكله خفيفة ظريفة تستاهل فمكم تاع رمضان. هذه كوصله نحبوها هكا في رمضان، حوايج خفاف ظراف. نرولي الدجاج ديالي، بسم الله، نرولي هكذا voilà. نزيد نجي نجيب هذه الجهة نزيد نروليه، نروح نكسر البيض خياتي ونعاود نروليه. هاوليك اللحم ديالي. من جهة واحدة اخرى عندي حبيبه بيض، بسم الله، وعندي la chapelure. ندخل الدجاج ديالي في البيض، من بعد في la chapelure ونقليه. نجيبو البيض ديالنا كما راكم تشوفوا خياتي، نرمدوه هكا في البيض، من بعد نزيدو في la chapelure، نروح نقليه هايليك ونعاود نولي لخياتي. نقليهم نحمرهم من الجهتين. هاي البطاطا تاعنا البنات بعد ما غلات لنا قطرتها، ندير لها شوية تاع الملح، ندير لها فلفل الكحل، نديرو لها فلفل هكا باش تعطينا لون مستحب، نزيدو لها المعدنوس، حبيبه صغيرة تاع البيض، زوج مغارف تاع الفرينة، مغرفه الاولى مغرفه الثانية. نكرازي كامل هاد البطاطا تاعي ونعاود نولي نبزوها كامل ونعاود نولي ليكم. بعد ما كرازيتها نزيدو 50 غرام تاع ال fromage râpé، نخلطها. البطاطا تاعنا البنات نديروها كويرات هكا، نبلاطيها، نديها نقليها، ولا جاتكم شوية لاصق تقدروا ديروها شوية فرينه، ما يهم، نقليها ومن بعد تشوفوها معايا. لحقنا خياتي نهاية الفيديو. هاوليك الدجاج تاعنا المحشي، قدمته مع شوية كيتشوب مايونيز، وكما راكم تشوفوا هنايا تاع اسمهم الزيتون، هادو المخللات. ان شاء الله ينال اعجابكم البنات الفيديو تاعنا اليوم. ما تنساوش ديروا لي j'aime و abonnez نفسكم كل جديد. تهلاو لي بنات في رواحتكم، دمتم في رعاية الله وحفظه. سلام. انا قسمت لكم حبيبه البنات باش تشوفوا القوام تاعها من الداخل. صحة سحوركم البنات، تهلاو في رواحتكم، سلام.